وهسه وصلنا الغرناطة اللي هي موجودة بالقرب من جبال سيرا نيفادا، وهي نقطة التقاء نهري هدرا وسنقل. خليكم ويانا على مود نتعرف عليها أكثر. طبعا هنا مسوين مجسم من النحاس يبين شلون بدت وتطورت قلعة الحمراء. شوفوا هاي منها بدت هيك بعدين صارت أكبر، الأسوار مالتها بدت تزيد، الشغلات داخلها لحد هنا. طبعا هم المسلمين وصلوا الغرناطة بال 711. إذا نرجع تسمية المدينة كانت التابعة للبيرة لحد منتصف القرن الثامن، وبعدين من وصلوا لها المسلمين غيروا لها اسمها إلى غرناطة. طبعا التسمية يقولون البعض منها أنه راجعة أنه للشيء المحبوب، يعني غرناطة معناها شيء محبوب، والبعض الآخر يقول لا اسمها على الرمان لأنه كان ينزرع بها بكثرة وهو رمز النبالة للمدينة. طبعا هي القلعة اسمها الحمراء، واذا تشوفون مالتها الجدران هي حمراء يعني برتقاليه، بس هي مو على مود الشغله هاي اسمها حمراء لها سبب ثاني. بس السبب انه الاشخاص اللي بنوها هم بنو الاحمر، وبنوها بين القرن الثالث عشر والقرن الرابع عشر. ومكان حصن كان روماني، هو اسمه ملك اموي اسمه عبد الله بن محمد الاول بن الاحمر، على اسم عائلته فسموها الحمراء. تشوفوا هذيك البيتونه؟ هذيك من كنا صغار اجينا انا واهلي هنا، فكنا نحكي انا واخويا، كنا صعدنا فوق هناك، فاكو مثل درج وفوقاته اكو مبني هيك مثل قوس وبي سرسيحه، فقلنا انا واخويا انه المساجين من يريد يعدموهم مثلا يحطوهم هناك فوق البيتونه وبعدين يذبوهم من السرسيحه وبعدين يطيحون هنا بالوادي. بالنسبة لقصر الحمراء هو من أشهر الأماكن السياحية والأكثر زيارة بأسبانيا، وبال2007 اختير كواحد من أهم 12 الأماكن السياحية بأسبانيا ويصيحوا لها جوهرة أسبانيا. شوفوا هسه احنا بالقصر الحمراء، كلش مكان حلو. شوفوا الفيديو للنهاية لا تنسون، هاي راح ناخذ لقطة من النهاية راح نخليها بالبداية. طبعا لا تفوتون الفيديو لأنه رحنا بأماكن جدا رائعة. داير مداير قصر الحمراء وبداخله اكو حدائق تعرف بجنة العريف، وهي بها نخيل واشجار ونوافير، يعني مسويها بشكل كلش جميل. تشوفون هذا الرجال اللي واقف هنا دا يرقص فلامينغو، بس ذكرني شيء انه انتم تعرفون انه الكعب اول ما انصنع هو ما انصنع للنساء، انصنع للرجال بالقرون الوسطى. وشوفوا هذا هسه لابس كعب، بس هو يستخدموه على مود يطلع صوت من يرقصون. هنا نشوف محلات بغرناطة كلش حلوة، انه بيها شغلات كلها عربية، صناعات يدوية جايبيها من المغرب العربي. هاي هناك لها اماكن تذكرني بايام الطفولة، لان اتذكر باسوان هيك انهار هيك صغيرة تمشي جداول، ومرات هيك يم الشارع تلقوها فالجدول ينزل مال ماي هيك كلش حلو. طبعا غرناطة مو مشهورة بس من ناحية السياحة، هي أيضا الثالثة على نطاق أسبانيا من ناحية الجامعات، بها جامعة غرناطة. طبعا ما نقدر نفوت جمال هاي الشغلات الحرفية، فهم حنسوي لكم اليوم مسابقة، خلوا نروح نختار فد شي من هنا. طبعا اشترينا 2 سوفينير، هذه واحدة مبينة بها قصر الحمراء، وهاي رمز غرناطة اللي هي الرمانة. وهسه نخليكم ويانا على مود نسأل سؤال ونشوف الإجابة مالته ومن يربح ويانا. هاي شوفوا هم كنيسة، بس اذا تشوفون المنارة مالتها مبينة التصاميم مالتها بعدها تصاميم مسجد يعني، بس شايلين هنا حاطين تماثيل، حاطين صليب فوق. نو فوتو واحنا قاعدين نصور ولا على بالنا. هاي هنا باسبانيا هم متوفر الماي بكل مكان. بارد اعتقد جاي من الجبل. يعني شوف الناس ولا واحد لابس فانية تي شيرت، بس انا اكو شيء غريب، مع ان الدنيا دافية والله. شوية فيها برودة بس عمار قوي لا يشعر بالبرد. هاي هنا ناصبين بسطيات. طبعا هاي حاطيها مكان يحدد الطريق على مود مال السيارات ومال المشاة، بس هي عبارة عن رمانة وعد هي مفتوحة وطالع من عندها البذر مالتها. هسه احنا هنا قدام اشهر مطعمين بغرناطة اللي هو شاورما كينج والاخ اسمه تاج حلال، حنحط لكم مالتها العناوين حتى ما تحيرون من تجون هنا. 10 امتار حتلقون كباب كينج هو هم حلال.
هسه احنا هنا موجودين بالساحة هذه، موجودة الكنيسة الملكية وبصفها موجودة الكاتدرائية، خلينا نشوفها ويا بعض. كل مكان باسبانيا خصوصا جنوبها تشوفون الارضيات يعني فن دقيق، شوفوا هنا شلون يرسمون بالحصى. هسه احنا قدام سوق القيصريه اللي هو اسواق انبنيت من العهد الاسلامي، تعالوا ويانا نشوفوا شلون اكو محلات، هسه صار هو مكان للسوفينير. طبعا شوفوا هاي الشغلات طبعا هذا الزي القديم، هاي مسوي مال مطبخ اللي يلبسوها على جي، شالات، اشياء هم بهار وشغلات مال عطور هم حاطين، شغلات من الجلد الطبيعي. هسه احنا قدام الرويال كابيلا اللي هي كنيسة الملوك، طبعا سميت كنيسة الملوك لأنه هي كانت مثوى العديد من رؤساء الملوك اللي كانوا هنا، ابتداء من المغاربة وحتى حفيد الرئيس البرتغالي اندفن هنا. كنيسة الملوك بقربها اكو الكاتدرائية، طبعا بالنسبة للكاتدرائية هي انبنت بالقرن السادس عشر فوق مسجد كان هو أكبر مسجد بغرناطة. هاي مثل ما تشوفون هنا زهورات بزورات، احنا نقول لها شغلات تنغلي وتنشرب مثل الشاي، هنا هواي اكو شغلات. هاينا همينا على الصخر مراسمين رمانه. هذا الباص ياخذكم جوله داخل المدينه، حتى يبدي هناك من الحمراء ويجي هنا من كل المدينه يجي بها. وطبعا الشيء الحلو بيه انه يقدروا يحجون عده لغات، واحده منها العربي. هاي النخلة بها خلال. واو ما انتبهت. الشيء اللي لاحظناه جدا بغرناطة انه نسبة عرب جدا كبيرة. طبعا هنا الشيء الحلو اللي لاحظناه انه ضعنا وياهم بحيث يمشون يحكون ويانا اسباني ويسالونا بالاسباني عبالهم احنا اسبان. كثير من شعرائنا العرب تغنوا بغرناطة وأشهرهم كان الشاعر نزار قباني، ومطلع قصيدته كانت تقول: في مدخل الحمراء كان لقاؤنا ما أجمل اللقيا بلا ميعادي، واللي ما مسوي لنا سبسكرايب خلي يسوي لنا سبسكرايب. الشيخ زايد بن سلطان هنا باني لهم مسجد. طبعا هذا أحد الأحياء القديمة، كأنما حي منزوع من الوطن العربي ومحطوط هنا الأغاني عربية، الأسواق عربية، وأيضا المطاعم. طبعا المكان هذا محل مغربي، وحنظل هذه هي جزء من البقلاوة يعني. طيبة. كلش طيبة. مرات يشتاق لهاي الأطعمة الأصلية. إذا مشتهين شيء تقدرون تاكلون منه أو تشترون تذكار. وهو نفس هذا المحل قال عندنا بصفنا اكو مطعم بيه طاجين، ما ادري اذا تعرفون الطاجين، هسه مره اشرح لكم عن ناني اعرف اسوي طاجين. مثل ما تشوفون البيوت مبنيه على منحدرات صخريه، وهذا الشيء نطاها انطباع كلش حلو. تشوفون البلكونات كلها زرع وشغلات خضار وبراكم القصر الحمراء، فشي يعني صدق ياخذكم العالم ثاني. أول ما وصلنا لغرناطة بالبداية قلت لا إشبيلية أحلى، بس بعدين غيرت رأيي. المهم اللي ما شايف سلسلتنا من البداية مال إسبانيا خلي يروح يبديها من البداية، من أول فلوج بداية الطيارة، وبعدين سلسلة كاملة. ما أريد أطول عليكم، أنتوا روحوا شوفوها. غير معاناة اللي يسكن هنا، لأنه السيارات اكو مكانات هواية ما تقدر توصل للسيارة، ولا اكو شبت ولا مكان بارك، بس اكو موتور سكلات توصل لهنا. قاعدة أسولف ويا عمار وقلت له إنه من نمشي هنا تحسون إنه مكان بسكينة وهيك هدوء، بعيداً عن هوسة وسرعة القرن ال21. عمار شوف هذا الحي شنو اسمه؟ زفرة. هذول ما تدري مسافرين لو اكو فندق هنا رايحين له، بس anyway هو يعني معاناة إنه تشيل العربانة وتأجر بها للقمة.
طبعا الجو صار هواي احلى من الصبح، بس ما اعرف ليش الناس بعدهم كلهم لابسين قماصل. هسه بعد راح نروح نصعد فوق. ايوه اخيرا هنا قمت اشوف ناس لابسه نص ردن، بحيث شكيت شنو القصه. هاي ما متاكد، بس اعتقد هاي حمامات عامه، ما ادري حمامات خاصه. بس هنا تشوفون الماي يجري من هنا ويروح هناك وبعدين ينزل. انقذوني. دا تشوفون هذا الطريق كله صعود، طبعا هيجي لازم كل هسه نرد نصعد مره الاخ. النزول مو مثل الصعود. الصعود كلش صعب. شوف هاي الصخور من هنا كلها صخور بحريه، هاي كلها يعني كانت بالبحر. هاي من التغيرات الجيولوجيه كلها انقلبت وصارت هنا. تشوفون هنا على طول السياج اكو فتحات مال اسهم. تمت المهمه بسلام. صعدنا. الحجر هذا اللي مستعمليه هنا ماخذينه من نفس المنطقه مثل ما وريتكم، يعني هو ما تعبوا فيه هوايه. شوفوا شنو شفنا، شوفوها صغرها بس حامله رمان. شوف هسه احنا قاعد ندور داير مداير القلعه، هنشوف وين ندخل لها. وهاي شوفوا هنا شلال طبيعي. تشوفون هاي البوابة فوقها آيات قرآنية مكتوبة بالعربي موجودة لحد اليوم. يعني من تمشون هنا تشوفون كل التصاميم هنا كلها إسلامية، يعني صدق ترجعكم للوقت هذاك شلون كانوا عايشين. والشيء الحلو انه لحد هسه بعدها اسمها الحمراء، يعني محافظين على الشغلات، ما مخربيها او ما مغيرين اساميها. هاي تذكرون القصة اللي قلت لكم اياها ببداية الفيديو؟ هناك كانت. هاي اتذكر هناك من كنت طفل كنا نمشي على السور هناك. هسه جا وقت نسألكم سؤال المسابقة. والسؤال يقول: منو هي الشخصية الأسطورية اللي بنت إشبيلية؟ الإجابة على السؤال راح تلقوها بفيديونا مال إشبيلية، ولا تنسون تشوفون كل الفيديوهات مال سلسلتنا مال إسبانيا. كتبوا تعليقكم وبهالمرة حيكونون 2 فائزين ويانا. طبعا هذه هي جنة العريف، بيها أشجار من مختلف الأنواع، صنوبريات وزيتون على حمضيات، شغلات كلش حلوة مسويها بأشكال هندسية جدا رائعة. هاي هنا ظل بس الواجهة مال الكنيسة ووراها صاير مطعم. طبعا انتم جايين الحمراء حتكون منا، تروحون على ثاني يعني شارع تلقون هوتيل اللي يحب انه يسكن يعني كلش قريب منها، لانه اعتقد يحتاج لها اكثر من يوم انه تبقون بها، تستحق الزياره. شوف هاي قلت لكم عليها شلون جداول صغيره هيك يم الشارع كلش حلوه، ذكرني بايام الطفوله. طبعا دا اقول للعمار اني عليك نازع الستره من الصبح، بس الصبح كانت باردة، انا لبستها هسه وتورطت بها لانه الدنيا صارت حاره بصراحه. ما زلت بمعاناة الصعود. حنوصل للسيارة بس. هسه راح ننطلق الملقا. إلى ملقا. من الصبح احنا هنا، بس تقريبا ساعة 4:25 دقيقة. داشور واو. وين بياخي؟ وين بياخي من هذا؟ لازم لك وصل؟ اسمها سيرا نيفادا، شوف الثلج فوقها. يعني شيء جميل، صبار منا وثلج منا. يا عبد الواحد بعد شو تريدون؟ حتى اغاني عربيه ونوصلوا اقتراحات طبعا الطريق بين غرناطه وملقا يخبل والفود لا يفوتكم. كلها جبال والبيوت شلون مسويه، يعني شعباك شايليها وحاطيها فوق الجبل، ومزروع كله عباره عن اشجار حوامض، وحاطين شغلات همتين شفنا شغلات كلش حلوه. واو. كان طبعا في شبه من سان فرانسيسكو، يعني اكو هنا جبال وهنا البحر، طريق الروت نمبر 1 اللي يعرفه.
طبعا الطريق بين غرناطة الملقا اسمه لا يمل. ده شغاكم يعني، هو الطريق لا يمل بالعربي، انه ما ينمل منه، كلش حلو. واخيرا وصلنا الملقا، هسه راح نروح نبدي نسجل فيديو مع الملقا. طبعا حنحط لكم فيديوهات هنا سلسلة اسبانيا، لا تنسون تتفرجوها، روحوا تفرجوها. المهم وسووا لنا سبسكرايب، اشتركوا بالقناة، خبروا اصدقائكم عنا، زيدوا السبسكرايبرات، سووا لايكات، اشتراكات، وبس هذا كل مطلوب.